السلام عليكم. بعد ما تابعنا مع بعض الحلقات السابقة من الانستجراف توتوريال، احنا غطينا معظم الحاجات اللي هي خاصة بنظام البرنامج من ناحية الفايل سيستم، من ناحية ازاي بيستقبل الداتا، ازاي ندخلها له، ازاي نعرضها كبلوتنج تريس عادي او ريكورد سيكشن، ازاي نعمل زومينج للتريس، ازاي نعمل بيكينج للفيزز المختلفة وكده. احنا غطينا معظم الحاجات اللي هي خاصه بالتشغيل البرنامج. النهارده ان شاء الله هنتكلم على حاجه بسيطه ان شاء الله، حاجه مهمه جدا اللي هي الفلتر. الفلتر هنستعرض، بس قبل ما هبدا موضوع الفلتر في حاجه بس عايز اوضحها. حاجه نسيت اقولها في الحلقات اللي فاتت، اللي هي الاس جراف ارجيومنت. الارجيومنت اللي هي بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لو انا عايز اشغل البرنامج وابعت له رساله وهو بيشتغل. يعني مثلا انا عايز افتح فايل معين بالبرنامج، بدل ما افتح البرنامج الاول بعدين اعمل اوبن للفايل، لا، انا ممكن مباشره الفايل نفسه اللي انا عايز افتحه اعمل عليه دبل كليك. في هذه الحاله طالما هو ما اسوشيت للاس جراف، هيحصل ايه؟ ان هو هيفتح زي اوبن ويز كده، هيفتح الاس جراف. اول ما هدوس على دبل كليك الاس جراف هياخد الفايل ده ويفتحه. طب هيفتحه ازاي؟ هيحطه في انهي بروجكت؟ هيحطه في انهي ايفنت؟ فاللي بيحصل ان هو طبعا الاس جراف معروف متسطب وعنده البروجكت فولدر موجود. فاول وانس ان احنا هندوس دبل كليك على الفايل، مثلا لو جي اس اي او ساك او سيد او سان، ايا كان اسم الاكستنشن فايل، لو دوس دبل كليك على الفايل ده، على طول هو هيستدعي الاس جراف وهيفتح البروجكت اللي هو اول بروجكت او اخر بروجكت فتحناه في الاس جراف، هيكريت بروجكت، هيكريت ايفنت فايل، ايفنت فولدر بنفس اسم الفايل اللي احنا بنفتحه. وبالتالي على طول الاس جراف هيفتح بالبروجكت اللي موجود في البرنامج في الفولدر، وهيشغل وهيكريت ايفنت وهيفتح الفايل وهيرسم لك التريس اللي انت دوست عليه. طبعا دي خاصيه مهمه جدا، ان انا لو عايز افتح فايل واحد افتحه. لكن هي فيها مشكله، ان انت كل ما هتضرب دبل كليك على اي فايل هيفتح لك استجراف جديد. يعني كل مره هتلاقي عندك 4 5 استجراف مفتوح، كل فايل ليه استجراف خاص بيه. وطبعا ده مش مستحب، لان احنا قلنا ان هو كلهم بيقروا من فايل سيستم واحد. يعني لو انت فاتح ايفنت في برنامج ونسخه ثانيه للبرنامج مفتوحه برده، ايفنت ثاني وايفنت ثالث، ممكن يحصل تعارض بين الفايلز. يعني واحد يكون بيقرا من فايل، والتاني بيكتب في نفس الوقت في نفس الفايل، هيحصل مشكله. هيحصل ايه؟ هيحصل فيلير او هيحصل كراش للبرنامج. فيستحسن ان احنا نفتح الاس جراف نسخه واحده منه علشان خاطر تنظم ايه شغلك عليه. كويس؟ طيب هنبدا دلوقتي ان شاء الله نشتغل في موضوع الفلتر. هو موضوع بسيط جدا. ده البرنامج اللي احنا كنا وقفنا عليه اخر مره. برضه هنفتح نفس الايفنت اللي احنا فاتحينه، بروج 1 11، ايفنت رقم كام؟ 11. طيب الفلتر اللي هو ايه؟ الفلتر موجود في المنيو الثالث بعد الفايل وروتين تولز. الفلتر ده الفلتر الموجود هنا. كويس؟ هتلاقي فيه اول حاجه فيها فلتر بوكس. ده اللي احنا هنتكلم عليه النهارده. كويس؟ قبل ما بفتح الفلتر بوكس لازم نعرف الاول يعني ايه فلتر. فلتر من اسمه هو عمليه تحييد او تقويه بعض الترددات اللي موجوده في التريس. بمعنى لو انا عايز مثلا اقلل الترددات اللي موجوده في التريس عند قيمه معينه، اقل من قيمه معينه او اكتر من قيمه معينه، او بين قيمه وقيمه، دي اسمها باند باس فلتر. كويس؟ فدي الحاله الترددات اللي احنا اخترناها بيتم تقليلها والتريس يفضل موجود بالترددات الاخرى. طب ده بيتعمل ازاي؟ عن طريق الفلتر بوكس. لو احنا قلنا كليك على الفلتر بوكس، هتلاقي عمل ايه؟ هتلاقي عمل لي ويندو جديده خالص، ويندو جديده مفتوحه. تحت هتلاقي مكتوب تحت خالص، تلاقي فلتر التول اسمها فلتر.
والبوكس ده اسمه فلتر بوكس، ده اللي هو بيتم من خلاله عمليه الفلتر لاي تريس احنا عايزينه. لاول وهله اول ما بيفتح الفلتر بوكس اول ما بيشغل الفلتر تول، هتبص تلاقي رسم لك تريس واحد بس فقط مكتوب 1، يعني تريس رقم واحد مرسوم صغير شويه وعلى الجانب الشمال من الشاشه. وعندك فوق فلتر بوكس دايلوج بوكس كبير كده، يحتوي على ايه؟ يحتوي على اول حاجه يقول الايفنت دوت رقم 11، وعندك رقم 1 و2 و3 و4، يعني دول اربع ستيبس اللي انت عايز لازم تعملهم. اول حاجه لازم تختار سيلكت التريس اللي انت عايزه. طبعا هنا مكتوب 1، يعني التريس رقم واحد هو اللي مرسوم قدامي، يبقى انا هعمل ابلاي للفلتر على مين؟ على التريس رقم واحد، ودي معلوماته الستيشن والكومبوننت ونمبر اوف سامبل والسامبلنج ريت والسكيل. كويس. تاني حاجه لازم اختار الفلتر، في عندي فلتر تايب وفلتر باند. الفلتر تايب اللي هو ايه؟ في عندنا كذا نوع من الفلترز احنا اوريدي سبورت في البرنامج، اللي انا مختار منهم بس حوالي ايه 4. طبعا الباتر وورث ريكورسيف فلتر ده اللي هو الديفولت بتاعنا او اللي دايما مستخدم في كل انواع الاناليسيس اللي موجوده، اكتر فلتر مستخدم يعني سمعته كويسه في الشغل. تاني واحد الباتر وورث اكسبير، دي برضو لايبرري فيها فلاتر برضو، بتعمل برضو نفس الباتر وورث ولكن بطريقه اخرى، في اختلاف شويه بس في النتائج، فانا قلنا نحط الاثنين. في بيسل اكسبير فلتر برضو نوع الثاني من الفلتر. في شيبي فلتر تايب 1، في تايب 2، وفي الموفينج افريج فلتر. دي انواع الفلترات اللي موجوده، نختار النوع اللي احنا عايزينه اللي يتناسب مع الشغل اللي احنا عايزين نعمله. بعد ما اخترنا نوع الفلتر اللي احنا اخترناه اللي احنا عايزينه، في الفلتر باند. نختار الفلتر باند، احنا عايزين نعمل ايه؟ فلتر ايه؟ نعمل هاي باس ولا لو باس ولا باند باس ولا بول اند زيرو فلتر؟ الهاي باس فلتر زي ما احنا كنا هنقول اللي هو ايه؟ لما نختار فاليو يبقى كل الفاليو اللي اكتر منها يعدي، اقل منها يعديش. يعدي يعني ايه؟ يعني هنسمح له يبقى موجود، اللي اقل منها يتم تقليله يعني. اللو باس فلتر العكس، القيمه اللي هنحطها كل ما هو اعلى منه هيتم رفضه او هيتم تقليله، والاقل منه هو اللي هيفضل. الباند باس فلتر هحط قيمتين، والفريكونسيز اللي هتبقى اقل من القيمه المنخفضه هتبقى هي دي اللي هتتشال، والاعلى هتتشال. كويس. طب ازاي هدخل الفاليو؟ عن طريق سلايدر بار. السلايدر اسمها سلايدر كده، سلايدر دي وسلايدر دي. السلايدر دي هتبقى ايه؟ بتتحرك احنا شايفين بالماوس كده. الفاليو اللي انا بختاره ايه؟ اللي انا عايزه هقف عنده. كويس. ف فرض مثلا او ممكن اكتبها بايدي، اكتبها بالكيبورد عادي الجمله اللي انا عايزها بالظبط. ده اللو فاليو لو كات، وده الهاي كات. كويس. وبعد ما اختار اللي انا عايزه، اختار الكلمه اللي انا عايزها، بسيطه جدا. اروح اعمل حاجه اسمها ابلاي. لو عملت ابلاي يبقى الفاليوز دي هتتعمل تنفذ على مين؟ على التريس ده، وده الستيب رقم 4. ففرضا انا قلت انا عايز اعمل هاي باس فلتر للتريس 1 بالقيمه مثلا القيمه دي، لو قلت ابلاي تمام، ده نتيجه الهاي باس فلتر للتريس ده. طب لو عايزين نعمل اللو باس فلتر، سوري المفروض انا اعمل الهاي باس هنا. خلاص. فاللو باس فلتر كده 2.1، ده تاثير اللو باس فلتر، ومكتوبه عندي فين؟ عندي في الانفو فوق هنا. يعني لو انا الكلام ده عجبني لو قلت له اد، فالتريس ده هيتضاف الى التريسز اللي موجوده في الايفنت، ومعلوماته تبقى مكتوبه واتضافت في الانفو انفورميشن بوكس. طيب انا عايز اعمل مثلا باند باس فلتر، هختار هنا الفلتر اللو وهختار الفلتر الهاي. يبقى من مثلا ايه، من 0.8 لغايه 3.8 انا عايز اخلي اعمل فلتر للكلام ده، اقول له ابلاي. كويس. هيتعمل هنا الباند باس، هكتب الفاليو اللي انا اخترتها، وده التريس اللي حصل له ايه؟ فلتر. كويس. طيب ممكن بقى ازود اللي انا عايزه، ممكن ازود اجرب كل تريس، كل الفاليوز اللي انا عايزها بما يتناسب مع النتيجه اللي انا عايزها. عايز اشيل نويز معينه انا مش عارف هي ترددات ايه، وبقعد اجرب في التريس لغايه ما اوصل الى الشكل المناسب بالنسبه لي.
بس لاحظ حاجه، لاحظ ان انا كل ما بزود الفلتر كل ما بشيل من النويز نفسها، من السيجنال نفسها. فنستخدم الفلتر في بحدود يعني ايه معقوله يعني. خلاص. طيب في حاجه رابعه الاخيره اللي هي البول اند زيرو. البول اند زيرو احنا ما بندخلش بقى الفريكونسي باند عن طريق القيمتين بس اللي هي هاي واللو، لا بيبقى في كذا هاي في كذا لو، فبالتالي اتعملت حاجه اسمها بول اند زيرو. البول اند زيرو ده هيطلب منك فايل، الفايل ده فيه بول اند زيرو للمحطه او للتريس اللي انا عايز اعمل له فلتر. لاحظ حاجه، ده فلتر مش ريسبونس ريموفال، يعني انا قيمه البول اند زيرو دي بتنضرب في التريس مش بتتشال منه. فطبعا في الحاله دي التايم دي مش هتبقى مستحبه، لان احنا مش هنعمل هنا ايه فلتر، احنا بنعمل ريسبونس. ولكن تعالى نشوف هيبقى شكلها ايه. يعني انا قلت انا عايز اعمل مثلا التريس 1 ده، عايز اعمل بول اند زيرو فلتر، اقول له ابلاي، هيديني الدايلوج بوكس ده اسمه ريسبونس دايلوج بوكس. عباره عن ايه؟ عباره عن عدد من المحطات، عدد من الريسبونس انا اوريدي حاططها في البرنامج كبلت ان، اللي هي وود اندرسون، اللي هي اس اس 1، اللي هي اس تي اس 1، اس تي اس 2، وهكذا كل الانواع اللي انا اتعاملت بيها، كل واحد ليه فاليو. فبفرض مثلا لو انا اس تي اس 2 دي قيم الايه البولو انزيرو بتاعتها. طب الاس اس 1 دي قيمهم، الاس تي اس 1 كل قيمه انا بختارها، اول ما بختارها هو اوريدي خلاص بياخدها ويحطها ويستخدمها. يعني لو قلت له مثلا عايز اس تي اس 2، خلاص يبقى انا هعمل ريسبونس للاس تي اس 2 بالقيم دي. اوكي، ده لو انا عايز بلت ان. طب لو انا عايز عندي فايل خارجي، عايز في قيم مش موجوده في دي، يعني في ريسبونس انا مش واخده معايا في الاعتبار في البرنامج، طب هقول له بوز او بول اند زيرو فايل. لو دوست هنا ده كله هيتشال وهيستنتج ان انت عايز فايل اسمه ايه؟ اسم المحطه اندرسكور كومبوننت دوت بوز. هيستنتج الفايل ده اللي انت محتاجه. لو هو ده الفايل صحيح وفي فعلا فاليو موجود مكانه، هدوس اوكي هياخده. لو لا يبقى لازم اعمل براوز. لو عملت براوز هيفتح لي ايه؟ هيفتح لي المكان اللي فيه الريسبونس فايلز اللي موجوده، اللي الاس جراف بيقرا منها، اللي هو ايه؟ على السيت اب فولدر، على ريسبونس. ده سب فولدر جوه ايه؟ السب فولدر بتاع الاس جراف. كويس؟ طيب فتحنا ريسبونس فايل، هتلاقي فيه عدد من البولز اند زيرو فايلز كتيره جدا، احنا نختار من اللي احنا عايزينه، منها البلت ان، منها اي حاجه. فانا مثلا فرض ان انا عايز مثلا محطه زي اس تي اس 2 بوز، عايز اعرف ده اللي انا عايز استخدمه، ادوس عليه وادوس اوكي. خلاص يبقى خد الفايل ده وحطه في وخد ورا قيمه وحطها عنده، ده اللي هيستخدمه. طيب دوست اوكي. لو دوست اوكي هيحصل ايه؟ هيعمل بقى ايه؟ ضرب الريسبونس اللي موجود في البولون زيرو ضربه فين؟ في الفاليو دي. فاصبح القيم زي ما انتم شايفين قيم كبيره جدا، 10 16 10 15. فبالتالي ده طبعا ده ما ينفعش، دوت قيم ضربت. المفروض لو انا عايز اعمل ريسبونس كوركشن بعملها ايه؟ بقسمها عليها مش بضربها فيها. ولكن احنا بنتكلم لو احنا عايزين نعمل فلتر لاي حاجه، كتست لاي حاجه، بنعمل الكلام ده. فده طريقه عمل الفلتر لاي تريس. خلاص التريس ده اخش على التريس اللي بعده عايز اعمله، اقول له ابلاي. تمام، هيسال لي برده على نفس الحاجه، اقول له نفس الريسبونس، اقول له اوكي. اوكي هيتعمل الريسبونس بتاعه. خلاص عجبني ادوس اد، اتحط على السيستم، وهكمل برده شغلي على بقيه التريسز. خلاص شغلي، اروح داس ايه؟ كنسل. خلاص كده يبقى عرفنا نعمل ازاي فلتر. كل تريس بتعمل له فلتر وعايز وخلاص وساتسفايد، ادوس اد عليه، يتحط في الليسته بتاعت الايه التريسز اللي موجوده دي، اللي انا ممكن استخدمه بعد كده في الشغل اللي بعده. تمام. عايز اوريكم بس حاجه، عايز اوريكم شكل الريسبونس فايل عشان نبقى فاهمينه ايه. شكل الريسبونس فايل لو احنا عايزين نعمل بول اند زيرو فايل موجود على موجود على فولدر اسمه ريسبونس. تمام. والفايل اي فايل هفتحه هيبقى بالشكل ده. فرضا ان انا عايز افتح مثلا ده، هو دوت بوز، المفروض ان انا بفتحه باي حاجه، بس هو اصلا تكست فايل يعني، بس انا عشان البرنامج يعرف يميزه
وعشان كده بقول له دوت بوز. اوكي، ده الفايل اللي انا هعمل له، هيطلبه مننا. هي بالشكل ده، عباره عن ايه؟ عباره عن سطر في اوله بي او زد. ده بعد كده ده مش يعني مش لازم، بس لازم يكون في بي او زد نقريها في الاول. بعديها رقم اسمه ان زيروز، يعني عدد الزيرو الموجود، وبعدين بحط الايه الاثنين زيروز. لو 2 زيرو يبقى احط يبقى سطرين كل واحد فيهم 1 زيرو. لو 3 يبقى كل واحد يبقى 3 سطور. بعد كده عدد البولز، احط مثلا 5، هم 5 بولز، احط 5، واحط 5 5 سطور، كل سطر يمثل ايه؟ يميز البولز بتاعت الفلتر دي. طبعا هنا في الريال بارت والايماجينري بارت، كل رقم عشان هو ايماجينري، فكل اول رقم ده اللي هو الريال، الرقم الثاني هو ايه؟ ايماجينري بارت. والارقام دي كلها فريكوانسي، ناخد بالنا الارقام دي فريكوانسي، مش اوميجا، يعني مش 2 باي اف، لا دي اف. لان في بعض البرامج بتاخد الفريكوانسي البول ان زيرو بالاوميجا مش بالاف، بالفريكوانسي. هنا بناخد ايه؟ بالفريكوانسي. لو احنا عندنا بول ان زيرو فايل بالاوميجا، يبقى بشيل منها ايه؟ 2 باي، اقسمها على 2 باي. ودي سنسيتيفيتي. الفاليو دوت هو الفاليو اللي هيخلي القيم اللي خارجه كلها بالمتر بير سكند، ايا كان بقى هتبقى ليه شكلها ايه. ده القيمه اللي بتخلي الفاليو في الاخر متر بير سكند. دي تعملها كاليبريشن مع اي ميثود، بحيث ان احنا نظبط الاوتبوت ريكورد يكون القيم الحقيقيه للجراوند فيلوسيتي اللي اتسجلت عن طريق المحطه. خلاص كده؟ طيب نقفل ده دلوقتي، نرجع تاني للايه؟ نرجع تاني للبرنامج. قبل ما هنمشي، بس هنعمل حاجه صغيره جدا، اللي هو نعرف بس نعمل ازاي ريسبونس كوركشن. ريسبونس كوركشن موجوده في المنيو اللي بعديها، المنيو رقم 5 كوركشن. في اول حاجه اسمها الانسترومنتال، لو دوسنا عليها هيسالني انت عايز تعمل ريسبونس لاي محطه، فهقول له مثلا المحطه رقم 1 عايز اعمل لها ريسبونس كوركشن. دوست اوكي، هيفتح لي ويندو جديده وهيرسم لي فيها التريس رقم 1 اللي انا اخترته، وهيديني ريسبونس دايلوج بوكس زي ما قلنا من شويه، هو بالظبط. بس في الحاله دي بقى بنعمل انسترومنتال كوركشن، يعني بنعمل ريموفال للبول ان زيرو دي، بنشيلها من التسجيل. بيطلب مني اختار المحطه اللي تتناسب، او الريسبونس اللي يتناسب مع المحطه دي. لو انا عارف ان هو ده ريسبونس اس تي اس 2 مثلا، او اس تي اس 1، او ايا كان، او تريليوم، او ايا كان، اوكي. لو انا مش عارف هختاره من فايل انا كنت محضره سابقا، واختاره من ايه؟ من هنا، واختار له بالبراوز زي ما قلنا من شويه. عشان ما نضيعش وقت، هفترض ان المحطه دي مثلا اس تي اس 2 برود باند سركايزن 2، ودي قيمها اوكي. فانا هقول له اوكي، انا اختار المحطه دي. فلو دوست اوكي، كل اللي هيعمله ان هو هيشيل المحطه، هيشيل التريس، وهيكتب لي وهيرسم لي التريس بعد ما حصل له كوركشن. ودي التريس الواي اكس بتاعته، او الامبليتيود الجديده اللي هي اصبحت متر، خلاص متر بير سكند. كتب لك هنا برضه ان ده ريسبونس اس تي اس 2 في الانفو بتاع التريس. ده المعلومات لينا احنا، بحيث ان انا بعرف ان التريس ده انا عملت له ريسبونس كوركشن. كده التريس ده اصبح ريال جراوند فيلوسيتي، جاهز ان احنا ممكن نعمل عليه بقى شغل بقى الريال لاي حاجه احنا بنعملها كسورس بارامتر او اي حاجه. لو عملنا ريسبونس كوركشن ومحتاج يتعمل له فلتر، نعمل له فلتر، بس من غير ما يعني نحاول نختار فلتر بعيد شويه عن الباند اللي احنا عايزين نشتغل بيه. مثلا لو عايزين مثلا نشتغل على الباند بتاعنا 1 هرتز او اقل من 1 هرتز، يبقى ناخد بالنا ما نعملش 1 هرتز دوت انكلودد في الفلتر اللي احنا هنستخدمه. اوكي. الريسبونس كوركشن بنحصل عليه يا اما من هنا، يا اما عن طريق الشورت كات تول بار بره، اللي هي عامله زي شنطه الاسعاف كده، حاجه فيها كروس كده. دي على طول لو دوسنا عليها كانك عملت بالظبط ايه؟ المنيو من بره انسترومنتال كوركشن. تمام. نفس الكلام الفلتر اللي هو ده الزر الاصفر ده اللي مكتوب عليه فلتر، ده باند باس فلتر، على طول باند باس فلتر بوكس. يعني افتح لك الفلتر بوكس وبتاع لك باند باس فلتر، واختار بس ان انت منه ايه الحاجه اللي انت عايزها. اوكي. في حاجه ثانيه في الفلتر بوكس،
نسيت اقولها، اللي هي الجزء ده اللي هو في انا اوريدي عامل بيلت ان فلتر. يعني مثلا عايز تعمل هاي باس 0.2 هرتز على طول، اول ما بتختارها تلاقي عمل لك على طول، حط لك الكام دي على طول. طيب عايز تعمل 0.5 هرتز على طول بيختار لك جاهزه، هاي باس، لو باس، باند باس، على طول. اللي انت الكلام اللي المكتوبه دي بيلت ان، يعني انا عاملها بحيث دي اللي اكتر شيوعا يعني. اختار اللي انا عايزه من هنا على طول، اقول ابلاي، بدل ما اقعد احركها بالسلايدر ونقعد بقى نغير ونعمل. خلاص. ده اعتقد ده اللي انا عايز اقوله في الفيديو ده، اللي هو ايه الفلتر، ازاي نستخدمه، ازاي هو قد ايه في سهوله في الاستخدام، وفي زي ما تقول كده فلكسبيليتي، اختار الفلتر اللي انا عايزه، اطبقه على التريس اللي انا عايزه. ولو الدنيا مش مظبوطه اغير التريس، اغير الفلتر باند، اغير اي حاجه بحيث ان انا اقدر ايه احصل على احسن شكل او احسن اداء للبرنامج، واحصل على التريس اللي انا عايز استخدمه بعد كده في الاناليز. طيب كفايه كده ان شاء الله، بكره نكمل الفيديو الجاي. السلام عليكم.